أعزائي التلاميذ في قناة قول فيزيك مات لتقديم دروس مصورة لمادتي الفيزياء والكيمياء وكذلك الرياضيات، وذلك في إطار الدراسة عن بعد. دونك في هذا الحصة إن شاء الله سنرى درس جديد من دروس الرياضيات للمستوى الثالث إعدادي، وهو غوبير دون لو بلون، المعلم في المستوى. في الحصة إن شاء الله غنشوفو ان بتي رابيل للدرس ديالنا كامل لي بوان إيسونسيال، ابخي غنشوفو واحد ليكزارسيس شامل لجميع فقرات الدرس. إذن على بركة الله، غابيل تذكير. دونك باش نمثل اي نقطه في المستوى كنحتاج ان غوبير يعني في المستوى، يعني دو ديمونسيون اللي نحتاج لي زابسيس ديالي ولي زوردوني، لي زيكس ولي زيكغيك. ابسيس اوردوني. دونك باش نمثل اي نقطه في المستوى كنحتاج لي زابسيس ولي زوردوني. دونك كوردوني دان بوين، كوردوني دان بوين، احداثيات نقطه. دونك باغ اكزومبل واحد النقطه ا، شنو الاحداث ديالي؟ غيكون عندنا اوف سول اكس ا يكغيك ا. النقطه بي تيكون عندها الاحداث ديال اكس بي يكغيك بي. لا دوزيام بارتي كوردوني دان فيكتور، احداثيات متجهه. دونك غناخذ مثلا متجهه ا بي، حيت عندنا لي كوردوني ديال لي بوين ا اي بي، متجهه ا بي. دونك باش نحسب لي كوردوني ديال المتجهه ا بي كندير اكس بي ناقص اكس ا يكغيك بي ناقص يكغيك ا. اكزومبل مثلا ا واحد جوج اي بي مثلا ثلاثة خمسة مثلا. دونك ا بي سي اكس بي ناقص اكس ا يكغيك بي ناقص يكغيك ا بي. غنعوض لي اكس بي سي 3 موان 1 يكغيك بي سي 5 موان 2. دونك ا بي لي كوردوني ديال المتجهه ا بي سي 2 3. دوزيام بارتي كوردوني de milieu d'un segment. مثلا عندنا ان سيغمون ا بي وعندنا اي هو لو ميليو دو سيغمون ا بي. كيفاش نلقى الاحداثيات ديال هاد لو ميليو؟ دونك اي الاحداثيه ديال اي اكس ا لي زابسيس ديال دو بوين بلس اكس بي ديفيزي بار 2 يكغيك ا بلس يكغيك بي ديفيزي بار 2. وباش نلقى احداثيات منتصف قطعه كنشد لي زابسيس ا فاصيل ديال النقطتين مجموعهما ديفيزي بار 2 مقسوم على 2 و ا راتبهما مقسوم على 2. دونك ايغاليتي دو دو فيكتور. وكنا شفنا هادشي بالمتجهات. ايغاليتي دو فيكتور مثلا عندي ا بي سي دي باراليلوغرام. ا بي سي دي باراليلوغرام اش كتعني لنا؟ ان ا بي المتجهه ا بي تساوي المتجهه دي سي. الا كان عندي ا بي تساوي دي سي اش كنكتب؟ ايغاليتي في لي زابسيس. دونك اكس بي ناقص اكس ا تساوي اكس سي ناقص اكس دي، وعاد في الاراتيب يكغيك بي ناقص يكغيك ا كتساوي لنا يكغيك سي ناقص يكغيك دي. هذه هي ليغاليتي دو دو فيكتور، تساوي متجهتين. اذا كانت عندي ا بي كتساوي لنا دي سي، فان اوفصول نقطه بي ناقص اوفصول نقطه ا يساوي اوفصول نقطه سي ناقص اوفصول نقطه دي، و اوتوبهما اوتوب نقطه بي ناقص اوتوب نقطه ا يساوي اوتوب نقطه سي ناقص اوتوب نقطه دي. اخر فقره هي كالكول لا ديستانس، حساب المسافه. كنعرفوا بان المسافه دائما موجبه. دونك مثلا باغ اكزومبل خدمنا بلي زوردوني بلي كوردوني ديال ا و بي. دونك المسافه ا بي اش كتساوي لنا؟ لو غاسين كاري ديما تجي مربع. علاش؟ حيت المسافه دائما موجبه. اكس بي ناقص اكس ا التو كاري زائد يكغيك بي ناقص يكغيك ا التو او كاري. دونك هادو هما العلاقات المهمه
في درسنا المعلم في المستوى يجب حفظهما جيدا. إذا على بركة الله on commence l'exercice ديالنا. Donc l'exercice dit le plan est mené d'un repère orthonormé OIG. المستوى منسوب إلى معلم متعامل منظم OIG. On considère les points نعتبر النقاط A ذات الإحداثيات 2 ناقص 4 و B ذات الإحداثيات 3 4 و C moins 1 3 et D X Y. Premièrement, construire les points A et B et C. أنشئ النقاط A و B و C في معلم متعامل منظم في هذا البلان هذا l'orthonormé d'un repère orthonormé. Deuxièmement, déterminer les coordonnées des vecteurs A, B, AC et BC. حدد إحداثيتي المتجهات A, B و AC و BC. السؤال الثالث déterminer les coordonnées de point M milieu de segment AB. حدد إحداثيات النقطة M منتصف القطعة AC. السؤال الرابع calculer les distances AB و AC. AB, AC, BC. احسب المسافات AB, AC et BC. السؤال الخامسة déterminer les coordonnées de point de K l'image de A par la translation qui transforme B en C. انتبه مزيان. حدد إحداثيتي النقطة K صورة A بالإزاحة التي تحول B en C. السؤال الأخير 6 déterminer X et Y pour que le quadrilatère ABC est un parallélogramme. على بركة الله. Question 1 correction. انتبهوا لها عليكم مزيان. Correction. Question 1. Construire les points A et B et C. Donc نحتاج واحد المعلم متعامل منظم. Les X ديالي و les Y 1 2 3 et 4. Donc هنا يكونوا moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 2 3 et 4. نتوما تخدموا المسطره يجيكم داكشي مقاد A et moins 4. دونك النقطة الأولى هي 2 ناقص 4. النقطة A 2 ها ناقص 4. 2 في لي زابسيس و لي زوردوني ناقص 4 ها النقطة A. النقطة الثانية 3 4 ها 3 4 الفوق ها 3 ها B. C ناقص 1 في لي زابسيس و لي زوردوني 3 يعني الفوق. حنا انتهينا من السؤال الأول. تمثيل النقاط في المعلم متعامل ساهل. دونك تنحط لي زابسيس ولي دوني وكنلي بيان تنعطي بوان ديالي دونك كنمثل النقطة في المستوى. السؤال الثاني déterminer les coordonnées des vecteurs AB و AC. دونك لي كوردوني الإحداثية ديال AB. دونك قلنا في العلاقة أنا باش نحدد الإحداثية ديال AB اش كندير XB ناقص XA YB ناقص YA. دونك AB كنعوض كل وحدة بالإحداثيات ديالها. XB شحال 3 ناقص XA 2 YB 4 ناقص ديال العلاقة ها هي الأولى عاد عندي هنا ناقص 4 وندير قوس ناقص 4. دونك AB غنحسب نيشان 3 ناقص 2 شحال 1 4 ناقص هي زائد 4 زائد 4 هي 8. دونك AB AC XC ناقص XA YC ناقص YA. دونك AC XC شحال عندنا XC moins 1 XA 2 YC 3 ناقص YA ناقص هي زائد 4. دونك AC moins 1 moins 2 c'est moins 3 3 plus 4 c'est 7. بقى لنا BC إحداثية النقطة BC المتجه BC دونك سي XC ناقص XB YC ناقص YB. دونك BC XC شحال XC c'est moins 1 XB c'est 3 YC c'est 3 moins YB c'est 4. Donc BC moins 1 moins 3 c'est moins 4 3 moins 4 c'est moins 1. Donc انتهيت من السؤال الثاني. السؤال الثالث déterminer les coordonnées de M. Donc M milieu du segment du AC. Donc باش نحدد الإحداثية ديال M
دونك ام الاحداثيات باش نلقى ام، عندنا ام هي منتصف ا سي، دونك نطبق العلاقه سي اكس ا بلس اكس سي سور 2 y a plus y c sur 2. دونك شحال ام؟ اكس ا جوج زائد اكس سي زائد هادي ناقص واحد زائد ناقص هي ناقص واحد على 2 y a ناقص 4 زائد y سي شحال؟ 3 divisé par 2. Donc الإحداثيات m c'est 2 moins 1 c'est 1 demi, c'est moins 1 demi. هذوما إحداثيات m منتصف AC. Donc question 4, les distances. Comment calculer les distances؟ قلنا باش نحدد الديستانس AB، أنا نعطيكم AB est égal de racine carrée de xb ناقص xa à 2 au carré plus yb ناقص ya 2 au carré كل أس 2. دونك أنا ديجا حاسب متجه ا بي بلا ما نعاود ندير هاد الكالكول هذا، حيت هو درتو هنايا بلا ما نعاود نديرو. دونك أنا عطيتكم العلاقة اون جينيرال. دونك باش نحسب ا بي اش كندير؟ تساوي جذر مربع لي فاليو لقينا هي 1 أس 2 ديجا حسبتهم، اكس بي ناقص اكس ا ديجا حاسبها، و اي بي ناقص ديجا حاسبها، زائد 8 الكل أس 2. دونك هي 1 زائد 8 أس 2 هي 8 في 8 أس 2 8 هي 64 هي جذر 65. المسافة AB، المسافة AC سي جذر مربع اكس سي ناقص اكس كا اكس ا الكل أس 2 زائد y سي ناقص y ا الكل أس 2، وديجا أنا حاسبهم ها هما. دونك سي ناقص 3 الكل أس 2 زائد 7 أس 2. دونك ناقص 3 الكل أس 2 9 زائد 7 في 7 49. دونك جذر 58 AC. بقاتنا بي سي، بي سي سي راسين كاري دي اكس سي موان اكس بي، وانا ديجا حاسبهم. دونك سي موان 4 الكل أس 2 زائد موان 1 الكل أس 2 est égal ناقص 4 الكل أس 2 سي 16 زائد 4 سي راسين دو 17. غير تنطبق العلاقات بسيط داكشي، غير تنطبق العلاقات وكنحسب. دونك لا كيسيون 5 مهمه بزاف، انتبهوا معايا هاد عليكم. دونك déterminer les coordonnées de K 5. K شوف هذا K l'image de A par la translation qui transforme B en C. دونك اسيدي بالعربيه نحدد الاحداثيه ديال كا صوات كا ليماج دو ا، نسيت ا هنا ليماج دو ا بار لا ترانزلاسيون كي ترانسفورم بي او سي. هذيك اسيدي كا هي صورة ا بالازاحه التي تحول بي الى سي. دونك هنا الجمله خصني نحولها رياضيا نكتبها بلي فيكتور. اش كتعني هاد الجمله هادي؟ كا ليماج دو ا كتعني ان بي سي التي تحول بي الى سي. دونك بي سي متجهه بي سي كتعني يعني هاد الجمله هادي خصني نحولها اول حاجه نحولها للمتجهات. دونك كا ليماج دو ا بار ترانزلاسيون كي ترانسفورم بي اون سي. اش كتعني ان بي سي المتجهه بي سي تساوي لنا اكا دونك اكا. دونك ديما باش نحول هاد الجمله انت كيفاش كنحولها؟ كا ليماج دو ا يعني كا هي صوره ا بالازاحه كنبدا بالنقطه عاد ليماج هنا كان التي تحول بي الى سي. دونك بي الى سي، بي هي الاصل والسي هو الطرف. الا ما نقدرش نحول هاد الجمله هذه للرياضيات يعني نكتبها متجهات ما نقدرش نجاوب على السؤال. يعني اول حاجه خصني نعرف ندير هذه يعني كا ليماج دو ا بار لا ترانزلاسيون كي ترانسفورم بي اون سي كتعني هاد الكتابه هذه ان بي سي كتساوي لنا اكا. عاد ندير ايغاليتي دو فيكتور اللي درتكم في الدرس. ايغاليتي دو فيكتور اش كتعني هذه؟ ان اكس سي ناقص اكس بي كتساوي لنا اكس كا ناقص اكس ا، و y سي ناقص y بي
كتساوي لنا إيكغيك كا ناقص إيكغيك أ. دونك نعوض إيكغيك سي إكس سي. إكس سي سي موان زان ناقص إكس بي. إكس بي سي تخوا. إكس كا ناقص إكس أ شحال سي دو. دونك إيكغيك سي سي تخوا ناقص إيكغيك بي سي كاتخ. إيكغيك كا كنقلب عليها ناقص إيكغيك أ سي موان كاتخ و موان سي بليس كاتخ. موان زان موان تخوا سي موان كاتخ. هنا عندي ناقص جوج نجيبها من تساوي هنا تولي زائد جوج. غتبقى لنا إكس كا هي كنقلب عليها هنا. 3 ناقص 4 سي موان زان. عندي هنا زائد 4 غدا تولي ناقص 4 تتساوي لنا إيكغيك كا. دونك ناقص 4 هي ناقص جوج إكس كا تساوي لنا إكس كا. وناقص 4 ناقص 1 ناقص 4 ناقص 5 إيكغيك كا. دونك الإحداثيات ديال كا شكون هما؟ هو كا درت الإحداثيات ناقص جوج و ناقص 5. يعني إلا ما فهمتش نحول هاد الجملة هادي رياضيات منقدرش نجاوب هادشي هذا. دونك اون فوا كنحولها كندير ليغاليتي دو فيكتور تساوي متجهتين. اش كنقول انا اوفسول ديال النقطه سي ناقص اوفسول ديال بي كيساوي لنا اوفسول ديال النقطه كا ناقص والاورتو كيساوي لنا الاورتو ديال النقطه كا ناقص الاورتو ديال النقطه ا. لا ديرنيير كيسيون سي كوا déterminer x و y pour que الرباعي ا بي سي دي بارالوغرام. اش كتعني هاد السؤال؟ حدد x و y لكي يكون الرباعي pour que A B C D بارالوغرام. شنو بارالوغرام؟ متوازي الأضلاع. شنو خاص يدير متوازي الأضلاع؟ بوركو A B C بارالوغرام اش كتعني بالمتجهات؟ أن A B المتجهة A B كتساوي لنا المتجهة D C. شوف A B C D يعني ملي كنبغي نشونجيها من هنايا لهنا كنقلب بلايص A B C D نكتبها هنا ونرجع من هنا ندير A B C D C صافي. حتى هنا كندير ليغاليتي دو فيكتور باش نلقى اكس و ايكال باش نلقى هذا اكس و ايكال. دونك اش كتعني هذه ايكاليتي تساوي متجهتين. دونك اكس بي ناقص اكس ا تساوي لنا اكس سي ناقص اكس دي و ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا تساوي ايكغيك سي ناقص ايكغيك دي. نعوض اكس بي شحال 3 ناقص اكس ا جوج اكس سي موان زان ناقص اكس دي إيكغيك بي 4 ناقص إيكغيك أ ناقص وناقص عندي ناقص 4 زائد 4 تتساوي لنا إيكغيك سي 3 ناقص إيكغيك دي كنقلب عليها. دونك 3 ناقص جوج 1 عندي هنا ناقص 1 رجعها تساوي تولي زائد 1 غتبقى لنا ناقص إكس دي هنا 4 زائد 4 8. هنا عندي 3 زائد 3 رجعها لها تولي ناقص 3 كتساوي لنا ناقص إكس إيكغيك إكس دي. دونك اكس دونك هنايا عندي جوج كتساوي ناقص اكس دي وهنايا 8 5 كتساوي ناقص ايكغيك دي. دونك تتولي لنا اكس دي شحال كتساوي لنا نضرب في الموازنه تولي ناقص جوج و اكس و ايكغيك دي كتساوي لنا ناقص 5. دونك شحال كيساوي لنا لي فالور ديال اكس ايكغيك؟ دونك دي درت الاحداثيات اكس هي ناقص جوج ناقص 5. دونك هي لا ما قدرتش نحول هاد الجمله هادي لهكا ما قدرتش نجاوب على السؤال. لا دايركم هاد التمرين تعاودوه مزيان وما خصكم حتى في هاد الدرس هذا ديال غوبير دون لو بلو. هاد التمرين دار شامل لجميع لي باراغراف ديال الدرس. اتمنى اعزائي التلاميذ انكم استوعبتم جيدا هذه الفقره والى الدرس المقبل ان شاء الله.